السلام عليكم. بسم الله. اليوم جمعه، نبداو الصلاة والسلام على رسول الله. اليوم نحضروا معكم كسكسو. عندنا اللحم، هاد الزبيب غنعسلوه، غنديروه مع كسكسو هكا من الفوق، تيبغيوه الوليدات. عندنا كاس ما بين زيت بلديه وزيت روميه، جوج بصلات مشلضين، جوج مطيشات محكوكين. الاقامة ديال كسكسو كاين السمن، الخرقوم، البزار، الملحه، وهذا الشيء كله تقريبا شي معلقه كبيرة. عندنا هنا الخضرة كسكسو، خيزو، القرعة، الفلفله، القرعة الخضراء، هذا مشات لي سميتو اللفت. اليوم انا دايرة شوية اللحم زايد لاننا اليوم عندنا حنا مجموعين العائلة مع بعضياتنا وداك الشيء، هذا الشيء علاش. يلا بسم الله، غادي نبداو على بركة الله.